السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. بالنسبه للفيديو ديال اليوم حبيت انني نشارك معكم وصفه منزليه رائعه جدا ومفيده كتنفع في هذا الجو البارد، يعني وصفه لعلاج الكحه والم الصدر وامراض الصدر. بالنسبه لهذه الوصفه ديال اليوم وصفه سهله جدا والنتائج ديالها كتظهر من الاستعمال الاول. بالنسبه لهذه الوصفه كتعالج الكحه الجافه والكحه الاخرى المصحوبه ببلغم، اعزكم الله. بالنسبه لهذه الوصفه كتنفع لجميع الاعمار، سواء الناس اللي لديهم اللي عندهم الحساسيه في المساء او لا اللي عندهم امراض الصدر، يعني السعال الشديد جدا والكحه وانسداد الانف. يعني غير يجربوا هذه الوصفه، راها فعاله جدا ومضمونه، كتظهر النتائج ديالها من الاستعمال الاول. يعني ما تخافوش من هذه الوصفه، راها طبيعيه 100%. يعني غادي نقول لكم طريقه الاستخدام ديال هذه الوصفه، راها سهله جدا، يعني غتظهر لكم النتائج من الاستعمال الاول. بالنسبه للوصفه ديال اليوم غادي نحتاجوا فيها البصل، فالبصل مكون طبيعي 100%، ما عندوش اي اضرار على الجسم ديالكم، موجود في اي دار مغربيه وفي اي دار عربيه. لكن من الاحسن انه يكون البصل المنزلي، يعني البصل الاحمر، يعني ماشي العادي البصل الابيض. يعني من الضروره انه يكون البصل الاحمر، راه عنده فوائد عديده جدا. والبلدي يعني يكون البلدي، ماشي هذا اللي كيتباع في الاسواق، ولكن حبذا يكون البلدي. ولكن بالنسبه للبصل الاحمر اللي كيكون في الاسواق، راه حتى هو كتنجح فيه الوصفه، لكن من الاحسن اننا نخدموا في الوصفه ديالنا البصل البلدي. بالنسبه للبصل عنده فوائد عديده جدا، كيرفع المناعه ديال الجسم، كيعالج الكحه الجافه والكحه الاخرى، يعني مفيده. واللي عندهم الحساسيه في المساء، سواء اللي كيكحوا او اللي عندهم الانسداد ديال الانف او لا كتجيهم حكه غريبه على مستوى الجيوب الانفيه، بالنسبه للانف ديالهم، راه وصفه رائعه جدا. غير جربوها، نصيحه مني لكم، مره ما غاديش تندموا عليها. وصفه مجربه مضمونه مني شخصيا، يعني غير غمضوا عينيكم وجربوها، راه وصفه رائعه جدا. قبل ما ننطلقوا لطريقه التحضير ديال الوصفه، ما تنساوش الاشتراك في القناه وتدعموني بلي لايك باش الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس، وكتبوا لي التعليق ديالكم والاراء ديالكم حول الوصفه والنتائج ديال الوصفه عليكم. يعني كنشكركم على التتبع ديالكم. غادي نبداو في التحضير ديال الوصفه. غادي ناخذوا البصله ديالنا، غادي نحاولوا اننا نقشروها كما الطريقه العاديه، كما كتقشروا البصله ديالكم، يعني تحيدوا ليها القشره الفوقيه فقط على هذه الطريقه كما كتشوفوا. يعني تنقيوها مزيان وتحيدوا ليها القشور الموجودين بالبصله. من بعد ما تقشروا البصله ديالكم، لابد انكم تغسلوها، يعني تنقيوها مزيان وتجيبوا الحكاكه ديالكم باش تحكوا البصله ديالكم على هذه الطريقه اللي كتشوفوا الفيديو. غير تبعوا الخطوات، راه الفيديو غادي ينجح معكم، الوصفه غتبان النتائج ديالها من الاستعمال الاول. يعني بلا ما تخافوا من الوصفه، راه ما عندهاش اي اضرار على الجسم ديالكم، سواء اللي عنده السعال الحاد او لا المهم المشاكل ديال الصدر، يعني فعالة جدا. غير جربوها، نصيحة مني لكم، راه واعرة جدا فعالة، غير جربوها. ملي تحكوا الوصفة ديالكم، يعني ملي تحكوا البصلة ديالكم، غادي تحاولوا انكم تصفيو البصله، يعني فقط غادي تاخذوا الماء ديال البصله، غادي تاخذوا فقط الماء. يعني الفوائد ديالو عديده جدا، يعني كاينين بزاف ديال الطرق باش تخدموا الوصفه، باش تخدموا البصل العلاج، لكن هذه الطريقه افضل طريقه يمكن لكم تخدموها، راه طريقه مضمونه. غير جربوها، راه فعاله جدا. بالنسبه ملي تحكوا البصله ديالكم وتنقيوها مزيان، يعني غادي تحاولوا انكم ديروا في هذه الاثناء الماء يغلي، يعني يفيض لدرجه الغليان، يعني يغلي مزيان. وملي تصفيو الخليط ديالكم،
غادي تحصلوا انا فقط خدمت في الوصفه ديالي بصله وحده صغيره، كميه قليله بزاف، باش انني فقط نجرب معكم ونوريكم الطريقه باش تخدموا الوصفه. وتحاولوا انكم تاخذوا المقدار ديال 2 معالق فقط من البصل، من ماء البصل، 2 معالق فقط من ماء البصل. يعني ما غاديش يشكل لكم مشكل الا خديتوا الكميه كلها، لكن كتبقى حاره شويه وصعيبه انكم تشربوها، لكن من الاحسن تاخذوا 2 معالق فقط. وإلا خديتوا كميه كبيره راه صعيبه عليكم، غادي تحسوا بالدوخه. يعني من الاحسن انكم تاخذوا 2 معالق فقط وتضيفوا عليهم ماء كيفيض، يعني ماء غالي بزاف، ماء كيغلي يعني كيفيض. غادي تضيفوا، غادي تشربوا هذه الوصفه، غادي تشربوا هذه الوصفه على الريق. وإلا بغيتوا تنعسوا يعني غادي تضيفوا الوصفه ديالكم، كتشوفوا هذه الكميه بالضبط اللي غادي نخدم انا عندي، وغادي تضيفوا ليها الماء تقريبا الكميه اللي تقدكم، وغادي تخدموها على الريق. يعني فيما تفيقوا على الصباح غادي تشدوا الكاس ديالكم ديال البصله وغادي تشربوه. وإلا بغيتوا تنعسوا غادي تشدوا كاس اخر وغادي تشربوه. راه النتائج ديالو كتظهر من الاستعمال الاول. نصيحه مني لكم، غير جربوها، راه ما تخافوش، ما عندوش اي اضرار على الجسم ولا على الصحه ديالكم. راه الفوائد ديالو كثيره وكثيره بزاف، ما تخافوش منه نهائيا. وراه النتائج ديالو كتظهر من الاستعمال الاول، وغادي تخدموها على الريق. وإلا بغيتو تنعسوا راه مجربه ومضمونه، ما عندهاش اي اضرار. وبالنسبه للوصفه غادي تضيفوا ليها القرنفل اللي صعيبه عليه انه يشربها هكا، يعني غادي يضيف ليها 3 الحبات حتى ل7 ديال القرنفل وغادي يشربها معاهم. واللي ما بغاش انه يضيف القرنفل يضيف شويه ديال العسل الحر، يعني العسل الحر الاصلي، يعني ماشي الحر العادي، ويشربها على الريق الا بغى ينعس. يعني وصفه فعاله جدا ومضمونه. وبالنسبه للناس اللي فيهم السخانه، يعني الطريقه باش انكم تخدموا هذه الوصفه، غادي تجيبوا البصله اللي حيدتو من قبل، يعني ماشي الماء ديال البصله، غادي تاخذوا المحكوك ديال البصله، يعني ماشي عصير البصل. غادي تاخذوا داكشي اللي حيدنا من قبل وغادي تضيفوا عليه معلقه وحده ديال الخل، معلقه وحده ديال الخل، وغادي تدهنوه على الذات ديالكم كامله. الا كاينه في الذات ديال كامله السخانه غادي تدهنوه للذات ديالكم كلها. اما الا كانت السخانه غير في الراس غادي تضيفوا ليها شويه ديال الحامض وغادي تضيفوه للبصله، وغادي ديروا داك بحال الا على شكل كوماج للجسم ديالكم، وغادي تلبسوا مزيان وغادي تصبروا على الريحه، يعني باش تشافوا نهائيا من جميع الامراض. راه هاد الوصفه وصفه مضمونه مجربه، ما عندهاش اي اضرار على الجسم ديالكم. ورا هاد الوصفه كيديروها الناس للدراري الصغار والكبار، يعني ما عندهاش اي اضرار. واللي عنده كيحس بواحد الالم في الصدر ديالو غادي يشد البصله وغادي يقطعها، وغيديرها تسخن شويه في الفرن، ماشي طيب، تسخن، ويدير عليها شويه ديال الزيت البلديه ويلويها على شي زيف ويحطها فوق صدره. يعني غادي يشوف سبحان الله واحد الشفاء عجيب، يعني غادي تشافوا نهائيا من جميع الامراض. فهاد الوصفه وصفه منزليه زوينه بزاف والمشهوره رائعه جدا. غير جربوها بهاد الطريقه اللي كتشوفوا في الفيديو، راها ناجحه 100%، ما عندهاش اي اضرار على الجسم. وكنشكركم على التتبع ديالكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه وتدعموني بلي لايك باش الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس، وما تنساوش الاشتراك في القناه بالضغط على الزر الاحمر اللي كاين في اسفل الفيديو، وخليو لي التعاليق ديالكم والاراء ديالكم حول الوصفه، وبارطاجيو الفيديو باش الفائده تعم. وكنشكركم بزاف على التتبع ديالكم. الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.